محاورة شعرية بين بنت الريف وبنت المدينة. بنت الريف تقول: أهلا وسهلا بيك يا المسيرة للريف، بهذا السلف كل بيت يتباهى بالضيف. بنت المدينة تعيش ما بين العطور وبأحدث الأزياء وبعالي القصور. بنت الريف: احنا عطرنا الهيل وباللبس راضين، شوف وش حالات الدار وسط البساتين. بنت المدينة: عندنا الأكل وجبات، كل وجبة من لون، وكل واحد من البيت قدامه ماعون. بنت الريف: يتصدر من الريف أكل المدينة، وعندنا لذيذ الزاد من زرع دينا. بنت المدينة: هاليوم أزور الريف، هاليوم أزور الريف بأحلى الفساتين، وانتن ولو حلوات لكن مساكين. بنت الريف: يا خي والعباس، يا خي والعباس بعز وهنا نعيش، وعندنا القلوب نظاف مثل الدشاديش. بنت المدينة هواي تهوى المظاهر وتطلب اللي عند المال. بنت الأكابر. بنت الريف: خي احنا نهوى الزين، خي احنا نهوى الزين واللي يستر الحال، والوفا بهذا اليوم ما ينشرب مال.